السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ السنة الأولى إعدادي، سواء مسار دولي أو مسار عادي. مرحبا بكم في قناة إديكاسيون بلس. غادي نكملو الدروس ديال اللغة الفرنسية. غادي نشوفو الفصل الأول، واحد النموذج غادي نخدموه مجموعين. عندنا أولا واحد التكست. عندنا il était une fois une jolie fille de 6 ans et demi qui s'appelait دنيا. أولا خصكم بعدا توقفو الفيديو وتنقلوا هاد النص عندكم في شي ورقة باش نتبعوا معايا في الأسئلة اللي جايين بعد، حيت غيكون كنطرح السؤال وتجاوب مباشرة. عندنا il était une fois une jolie fille de 6 ans et demi qui s'appelait دنيا. قالك عندنا ذات مرة واحد البنت طريفة عندها 6 سنين ونص اللي سميتها دنيا. Un jour il se rendit dans la forêt pour cueillir des mères. واحد النهارتين قالك مشات للغابة باش تقتطف واحد الفاكهة. لوميغ على ما أظن هي التوت البري باللغة العربية. آه، il marche il marche plusieurs heures. مشات عدة ساعات. comme il est très fatigué حتى حست بالعيا، بقات ماشي عدة ساعات حتى حست بالعيا. il s'assoit au pied d'un arbre وهي تجلس في التحت ديال واحد الشجرة، واحد الشجرة تجلس. tout à coup il aperçoit quelque chose qui brille dans l'herbe. فجأة شاف شي حاجة كيبغيل، واحد الشي كيبري كيعطي شعاع في وسط العشب، وسط الغاب العشب. il ramasse l'objet، جمعات دوك الأشياء ديالها. c'est une magnifique bague en or، ولقات هو واحد الخاتم جميل ديال الذهب avec un gros diamant، ومعاه واحد l'almas، واحد حجرة ديال الألماس مع الخاتم. دنيا اي كونتونت، دنيا فرحات. اون في اباري سودان، وهي تظهر واحد في لا في هي بحال جنية، ظهرت فجأة. الويدي وهي تقول لدنيا سيت باك اي ماجيك، قالت لها الخاتم السحري. il réalise tous tes rêves، قالت لك يحقق جميع الأحلام ديالك. جو تو لا دون كار tu es une gentille fille، قال لها غنعطيه لك حيت انتي فتاة ظريفة جونتيل. مي اتونسيون tu ne droit qu'à 3 souhaits، قالت لها ولكن راه ما عندك الحق تستعملي غير في 3 الأمنيات. هو كيحقق جميع الأمنيات ديالك ولكن عندك الحق غير في 3 الأمنيات. إلا في ديسباغي، الجنية اختفت. دنيا غوغارد لا باغ il lui demande، الدنيا شافت في الخاتم وطلبت منه جو فو ان انورم باني دو مير، طلبت منه واحد السلة كبيرة عامرة بداك التوت البري. il reste bouche bée car un trop gros panier rempli de mer apparaître devant elle. هي تصدم حيت مع طلبات الخاتم جا قدامها فعلا داك سلة كبيرة وعامرة بهاك الفاكهة. سيت باغ il est vraiment magique، هاد الخاتم فعلا سحري. il court à la maison et raconte son aventure à sa mère، مشات كتجري لدارهم وعاودت داكشي لأمها اللي وقع لها. elle est très heureuse aussi، وأمها أيضا سعيدة. مي الويدي، ولكن قالت لها الأم قالت للدنيا gardons cette bague pour les jours difficiles gardons cette bague pour les jours difficiles car aujourd'hui nous n'avons besoin de rien. قالت لها غنخلو هاد الخاتم هذا الأيامات الصعبة لأن اليوم حنا ما محتاجين والو. هذا هو النص وشرحته. غندوزو نشوفو الأسئلة. عندنا أول سؤال متعلق بالنص، قالك أعطي جو ريليف لا فورميل كي انترودوي لو كونت. راه قلنا الفورميل كي انترودوي لو كونت كتكون فيها انديكاتور دو طون، بيرسوناج برينسيبال، كي، وكيكون فيها فيربال امبارفي، وكيكون فيها دي كاركتيرستيك ديال بيرسوناج برينسيبال. إذن اش شفناه في الدروس ديال الفيديوهات اللي كنا نشرح فيهم الدروس. قلنا بأن الفورميل انتروديكتور كيكون فيها انديكاتور دو طون، ها هو بيرسوناج برينسيبال دنيا باغ اكزومبل. عندنا هنا دي كاركتيرستيك، هنا جولي، عندنا فيربال امبارفي. دونك
Première phrase, il y a la formule qui introduit le compte. Il y a été une fois une jolie fille de 6 ans et demi qui s'appelait Dunia. Il y a la formule qui introduit le compte. Les indicateurs de temps au début de chaque paragraphe. عندنا هنا في النص عندنا الباراغراف، عندنا الباراغراف هنا السطر الأول، عندنا الباراغراف هنا قالنا عطوني لي زانديكاتور دو طون. عندنا جوج زانديكاتور دو طون، عندنا يتي اون فوا وعندنا ان جور، عندنا يتي اون فوا وعندنا ان جور. بيرسوناج دو سو كونت، الشخصيات اللي عندنا في هاد القصة، عندنا دنيا اون في ولا ميغ، دنيا والجنية والأم. لو ليو ديستوار، هاد القصة فين دارت؟ دارت في لافوغي، في الغابة، في لافوغي. Deuxième question, je remplis la grille suivante en utilisant des phrases complètes. عطانا هنايا واحد لا غريل، واحد لو كانفا دو كونت وكنعمروه. هو عطانا فورمول دو ديبي دو كونت. فورمول دو ديبي دو كونت راه قلنا هي اللي كتكون هي انديكاتور دو طون. يتي اون فوا. بيرسوناج برينسيبال، شكون الشخصية الرئيسية؟ هي دنيا. ايفينمون اناتوندي، شنو الحدث غير منتظر؟ هي مشات للغابة بغات تجيب داك لوميير، بغات تجيب ديك الفاكهة. شنو شافت؟ إلا بيرسوا كيك شوز كي بريل دون ليرب، شافت واحد الحاجة كتبري وسط العشب. إذن هي مكانتش متوقعة بين غير تلقى واحد الخاتم. إذن هذاك هو ليفينمون اناتوندي. Indicateur de temps qui annonce le départ هو un jour. Ou deux actions du personnage principal. عندنا marche plusieurs heures. وعندنا la morale exprimée par le conte. قلنا جبدوا لي la morale exprimée par le conte. شنو العبرة المستفادة من القصة هذه؟ حنا شفنا في الأخير العبرة كتكون في الأخير. الأم قالت لدنيا خليها الخاتم الأيامات الصعبة، الأيام الصعبة. علاش؟ حيت اليوم محتاجين والو. إذا العبرة المستخلصة من هذه القصة أن أي حاجة ثمينة خصنا نخلوها للأيام الصعبة. Gardons les choses riches pour les jours difficiles. أي حاجة عندنا ثمينة ولا نفيسة كنخلوها للأيام الصعبة. السؤال الثالث، جو روليف دو لو تكست لي زادجيكتيف كي كاركتيريزون دنيا. شنو هما لي زادجيكتيف اللي كيميزو لنا دنيا؟ عندنا بأنها جولي أو جونتيل، جولي أو جونتيل. جو ديغاج لا ناتور دو بورتري دو دنيا. هاد البورتري دو دنيا كيفاش ديروه؟ فالوريزون ولا ديفالوريزون؟ قال بأنها جميلة وظريفة، إذن بورتري فالوريزون، بورتري فالوريزون. مزيان. دوز دابا لا لونغ كومونيكاسيون. عندنا أول سؤال، جو روليف لو فيرب et le temps utilisé après l'utilise une fois. من بعد l'utilise une fois شمن فيرب استعملنا والزمن ديالو؟ استعملنا appeler في l'imparfait، رانا s'appeler دنيا هو فيرب appeler في l'imparfait. و après un jour كاين rendre passé simple، هو قلنا il ronde à la forêt، donc rendre في le passé simple. Je complète le vide par les verbes être ou avoir conjugués à l'imparfait. عطانا واحد النص هنا وقلنا نعمرو هاد الفراغات هادو بلي فيرب اتر، بلي فيرب اتر و افوار في لامبارفي. عندنا لو بيزان بوفغ مي إل، عندنا واحد حطاب قالك بوفغ مي، بوفغ كنوصفو الحالة ديالو إذا غنستعملو اتر. لو بيزان إتي بوفغ، إتي بوفغ مي إل جينيرو، ولكن متميز. جينيرو متميز، إذا حنا كنوصفو عطي الحالة ديالو إذا غنستعملو اتر. était généraux elle une vache et une chèvre. قالك عنده واحد البقرة، بقرة وواحد معزة. إذا حنا كنوصفو شنو الملك ديالو، إذا غنستعملو افواغ، افواغ. elle avait une vache et une chèvre. il content هو سعيد، إذا غنستعملو être il était content. nous نحن à la forêt، نحن في الغابة. حنا كنوصفو الحالة ديالنا حنا فين كاينين. nous donc غنديرو être. nous étions à la forêt quand un loup surgit du bois. non peur، نحن خائفين، الحالة ديالنا أيضا. nous étions peur à ce moment un chasseur، واحد صياد كي أكوتي أبروش، اللي كاين في واحد البلاصة قريبة، اللي قريب منا حنايا. إذا غنستعملو كنوصفو بهداك داك شاسور اللي هو قريب منا، إذا غنستعملو إتر إتي، كي إتي أكوتي بروش. عن إل ان فيزيال، ديك عند بلا واحد البندقية، هو عنده بندقية. إذا عنده إل أفي ان فيزيال سور ليبول دو لو سوفا. دونك هذا هو الامتحان. بقات لنا برودكسيون كريت.
برودكسيون إكريت في هاد الدروس الربعة الأولين اللي قرينا غير لو كونت بصفة عامة، وشفنا الديبي ديالها، ركزنا على الديبي ديال لو كونت، وشفنا البورتري فالوريزون و البورتري لي فالوريزون. دونك في البرودكسيون إكريت لي كيسيون اللي غيتحطو عبارة بحال هاد الجوج هادو: ريديجي لو ديبي دان كونت، يقدر يطلب منك الأستاذ تنتج ليه واحد الديبي دان كونت، ايماجيني كيك ديبي وديرها ليه. الديبي شنو الناس كتكون من انديكاتور دو طون، بيرسوناج برينسيبال، ليفينمون اتوندي. اذا هاد الشخصين نوظفو. وكاين غير ديجا ان بورتري فالوريزو اي ان بورتري دي فالوريزون، يطلب منك تكتب ليه واحد وصف مزيان ولا وصف قبيح. خاصني نستعمل لاسبيكت فيزيك، لاسبيكت مورال، لاسبيكت فيستيمونتير. وصف سواء فالوريزون سواء دي فالوريزون. بهذا نكون قد انهينا الشرح ديال هذا النموذج الفرد الأول مادة الفرنسية. كنتمنى الفيديو ينال إعجابكم وتستافدوا منه بإذن الله. متنساوش تشاركوا مع الأصدقاء ديالكم وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس ليصلكم المزيد من الدروس بإذن الله.